انا بقول اخويا، يعني كل سنة وانت طيب يا رجولة، كل سنة وانت طيب يا ابن الاصول، وكل سنة وانت دايما سند، كل سنة وانت طيب يا شهامة، كل سنة وانت طيب يا ملك الجدعنة، يا اللي في الاحترام مفيش قدك، وفي الشياكة مفيش زيك، وفي الكلام عارف نفسك، قيمتك غالية وكرامتك عالية. كل سنة وانت طيب يا قلب اخوك، وعيد سعيد عليك يا رب. اخويا السند، عم البنات.